السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما عودناكم خوتي، أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا، عودة la chambre كابيلا خوتي، يعني تحفة ما شاء الله في ال hêtre. إن شاء الله تكون عجبتكم، ونشكر جميع إنسان اللي استفاد من هذه la chambre. خوتنا، اضربوا فيها لمحة، دوك نوصفوها لكم. بعد ما ضربتوا فيها لمحه خاوتي، ان شاء الله تكون عجبتكم. خاوتنا، la chambre هذه تحتوي على 4 portes coulissantes كيما راكم تلاحظوا فيها. خاوتنا، عندكم فيها deux portes في ال milieu fumées كيما راكم تلاحظوا. Les poignées تاعها en hêtre خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها. Design هذا تاعها خوتي بزاف شباب. نبداو الباب على اليسار تاعها خاوتنا، داك design حاجة شابه ما شاء الله خاوتنا، تحفة و très très bien fini خاوتنا، en hêtre كيما راكم تلاحظوا. ال poignées تاعها كيما راكم تشوفوا فيه ثانيك في ال hêtre خاوتنا. نزيدو نروحو خاوتي ال côté في ال milieu، كيما راكم تلاحظوا فيها les carreaux تاعها fumés خاوتي كيما راكم تشوفوا فيها. Les poignées تاعها en hêtre كيما راكم تلاحظوا. واش كاين على اليسار؟ كاين على اليمين خاوتنا ال motif design تاعها اللي خرج بزاف شباب. ال poignées تاعها خاوتنا، نطلعوا مع la finition تاع côté تاعها خاوتنا. Le haut تاعها تاني شو كيما راكم تلاحظوا، finition تاعها تحفة ما شاء الله خاوتي، يعني très très bien fini. ال bas تاعها خاوتنا تحتها كيما راكم تشوفوا. خاوتنا، هذا الشكل الخارجي تاعها، ان شاء الله تكون عجبتكم خاوتي. كما يقول لك يعني ان شاء الله تكون عند حسن الظن تاعكم خاوتنا هذا الثقة. Bon خاوتي، الداخل عندكم فيها quatre étagères finition ما شاء الله خاوتنا، فيها الفوق lisseur كيما راكم تشوفوا خاوتنا، حاجة خشينه وفي شباب ما شاء الله خاوتنا. ال bas تاعها كيما راكم تلاحظوا كاع multiplié خاوتي، ال bas le haut تاعها، les séparations تاعها خاوتنا، les côtés تاعها خاوتي. نروحوا في ال milieu، ال milieu تاعها خاوتنا كيما راكم تلاحظوا عندكم فيها deux trains. ال montant تاعها شوفوا الله يبارك خاوتنا، les séparations تاعها كاع multiplié خاوتي كيما راكم تشوفوا فيها. فيها un caisson هنا لتحت خاوتي، يعني les coulisses importation كيما راكم تشوفوا فيه، تحفة ما شاء الله. الراية تاعها خاوتنا importation، يعني ما فيهاش تقربيع. نزيدو خاوتنا على اليمين، كنتو في ال milieu دوكا نروحو على اليمين. واش كاين على اليسار؟ كاين على اليمين خاوتنا quatre étagères، حب يقول خمسة دفات ترفد لك خيرك يا ربي خاوتنا. عندكم فيها deux visages كيما راكم تلاحظوا. كيما راكم تشوفوا خاوتنا، درنا تشوف، خلينا نشوفوا deuxième visage تاعها خاوتي كيما راكم تشوفوا فيها. ان شاء الله تكون عجبتكم. تحب تمونطيها هكذا، تحب تمونطيها هكذا خاوتنا. كنتو مع l'armoire، الشكل الخارجي والداخلي تاعها خوتي، ان شاء الله تكون عجبتكم. خوتنا، نروحوا ال coiffeuse تاعها كيما راكم تلاحظوا فيها. Coiffeuse تاعها عندكم فيها trois tiroirs خوتي، قاعدة زجاجيه fumée، même قاعدة زجاجيه واحدة اخرى ثاني fumée خوتنا كيما راكم تشوفوا. Tiroir تاعها ما شاء الله فيها poignées تاعها en hêtre، les coulisses importation خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها. عندك فيها trois tiroirs خاوتنا، ال tiroir تاعها غامق ما شاء الله خاوتي، يعني اللي راح يرفد لكم كاع اللوازم تاعكم. نروحوا ل le lit تاعها خاوتي، le lit تاعها capitonné كيما راكم تشوفوا في 1.60 sur 1.90 خاوتنا. Petit dossier تاعها تفضلوا معنا، petit dossier تاعها خاوتي كيما راكم تشوفوا في pied تاعو en hêtre تحتها، يعني تحفة ما شاء الله، جاي على شكل خاوتنا capitonné تاعو تحفة très très bien fini. نزيدو نروحو خاوتنا ال grand dossier تاعها، grand dossier تاعها خاوتنا جاي على شكل خدمنا لكم على شكل dos d'âne كيما راكم تلاحظوا فيه خاوتنا. ال tissu تاعها imperméable كيما راكم تشوفوا خاوتي. Le lit تاعها في متر وستين على متر وتسعين خاوتنا. نزيدو نروحو la table de nuit تاعها، la table de nuit تاعها خاوتنا فيها deux tiroirs جاية géant عالية خاوتنا، فيها قاعدة زجاجيه fumée كيما راكم تلاحظوا en hêtre خاوتي toujours. الداخل خوتي ال finition ما نحكيلكمش عند اثاث الثقة، كون تلقاو design و finition خوتنا. ونزيدو لكم معاها حاجة واحدة اخرى خوتي، هاد le pouf تاع coiffeuse ديالها كيما راكم تلاحظوا كيف كيف ال hêtre، هاد البوف تاع coiffeuse ديالها خوتي تحفة ما شاء الله خوتنا. كنتوا مع la chambre كابيلا خاوتي، ان شاء الله تكون عجبتكم وان شاء الله نكونوا عند حسن الظن تاعكم خاوتي. bon السعر تاع la chambre هذه خاوتنا 21 مليون و800 خاوتنا، وان شاء الله ما عليكم غير ب les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتي. ان شاء الله ربي يرفع عنا الوباء هذا وصحة فطوركم، وخاوتي يعطيكم صحة وبارك الله فيكم. زيد واش كاين chambre واحدة اخرى.